سلام سلام حبيباتي، مرحبا بكم عندي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. جيت اليوم ندير معكم وصفه تاع كنت سبق درت الشربه بالدجاج، رايحة نديرها معكم باللحم ان شاء الله. المكونات اللي راكم تشوفوا فيها، واش نجيبو الخضرة تاع الطين. كما قلت لكم انا نحب بزاف نطيب الشربه بالطين. هكذا ندير كمية تاع الزبدة، ندير هكذا ماشي حاجة، خاطر ندير شوية مارغرين وشوية زيت، ولا متوفر عندكم سمن ديروا السمن. الريحة راح تعطي لكم نكهة شابه بزاف الشربه. الشربه حنايا في جوايه تيبازا كاين بزاف انواع، كاين اللي يدير الشربه تاعو بالمرمز، كاين بالتشيشه، كاين الشربه مقطفه، يعني كاين اللي يدير الحريره. عندنا بزاف انواع، يعني كل واحد كيفاش يدير الشربه تاعو في رمضان. هذه هي. عندي هنايا حبه بصله مرحيه مع سنينه تاع الثوم ولا زوج سنينات تاع الثوم كيف كيف مرحيين. نديرو هكا. وعندنا كمية تاع اللحم، لحم غنمي ولا عندي كيما تحبوا، متوفر عندكم في البيت. وعندي زعتره هكذا، وعندي كمية مليحة تاع القزبر، كما تعرفوا الشربه تحب القزبر. ديروا les épices، انا ولفتكم نطيب براس الحانوت، هكذا عينكم ميزانكم، ديروا غرفة صغيرة تاع راس الحانوت. والملح كيف كيف هكذا غرفة. ونزيدو، انا موالفه يعني دايه العبار تاع الخضرة تاعي ديما ندير زوج هكذا. دوك ندير هاد المكونات يتقلاو، من بعد نرجع لكم. يعني رجعت لكم البنات بعد ما تقلى المكونات الاولى كما راكم تشوفوا، اللحم والبصل وكاع. واش ندير؟ ندير الخضرة تاعي، الخضرة ها يعني درتها des morceaux كبار، وزوج حبات بطاطا، حبه طماطم تكون طيبة مليح البنات، حبه طماطم هكذا نرحيوها، وملعقه ماشي معمره مليح تاع طماطم العلب. نديرو صباح يتقلاو ثاني مليح يتقلاو، من بعد نرجع لكم. نزيد له عندي كمية تاع الحمص، ماشي حاجة كبيرة يعني نديرو حاجة قليله، واللي عنده الجلبانه يدير الجلبانه، واش متوفر عندكم في البيت. الله الله، واحد الريحة راهي تشهي، تشهيتكم في الجنة. عندي هنا المسخون، ديما مرقو بالمسخون القدرة تاعكم، و surtout تاع الطينه ديما بالمسخون. هكذا خلي الشربه تاعي كثيرة، من بعد نرجع لكم. انا رجعت لكم البنات بعد ما شفتوني مرقت الشربه، نحيت الخضرة بعد ما طابت. نجيب كاش كاسرونه ولا واش عندكم في البيت، نكسي الخضرة تاعي هذه. ندير المسحور حاجة باينة باش نكسي الخضرة. بعد ما شفتوني رحيت الخضرة، للاسف راح لي المقطع. فرغت هذيك الخضرة كي رحيتها، فرغتها في القدرة، عاودت رديتها في القدرة. من بعد كي نشوف الشربه راهي تغلي، تبدا تغلي، ندير كمية تاع المرمز بعد ما نقيته مليح بالمسخون، شللته مليح. كي تبدا تغلي نديرو، يعني عينكم ميزانكم في الشربه، ما تجي ثقيلة ما تجي خفيفة بزاف، راكم تعرفوا الشربه كيفاش تجي. بعد ما تغلي نرمي وندير لها شوية قزبر ونطفي على الشربه تاعي. من بعد تشوفوها في صحن التقديم. شوفوا بعد ما طابت الشربه درت لها شوية قزبر، طفيت عليها. دوكا نروحوا نشوفوا الوصفة الثانية، تبعوا معايا. راني رجعت لكم. نتبعوا الوصفة الثانية. الوصفة الثانية عبارة عن مثوم، يعني مثوم بطريقتي انا. كاين المثوم يديروا بزاف، كل واحد كيفاش يدير المثوم تاعو، انا نديرو بطريقتي. واش عندي؟ عندي نبداو باللحم. عندي هنايا كمية تاع poulet haché. واش نحتاج؟ نديرلو، عندي هنايا الاخر الثوم، كما تعرفوا المثوم يحب الثوم، ودرت غير شوية بصل معاه، ماشي حاجة، كمية صغيرة تاع البصل. ندير هنا كمية هكا. وعندي الزعتره البنات، تعرفوني نحب نطيب الزعتره بزاف باش نكه الدجاج تاعي. وعندي la chapelure، كمية كيف كيف قليله تاع la chapelure. وعندي المعدنوس قطعته رقيق ندير. الملح. الملح ديما عندكم ميزانكم الملح البنات، حاجة باينة، ديروا شوية في الدجاج تاعكم وشوية في المرقه. ندير راس الحانوت، وعندي حبه بيض صغيرة، تكون صغيرة يعني على حسب الكمية تاع الدجاج اللي عندكم هكذا. نخلط كاع المكونات هكذا، نخلطو مليح، من بعد نعاود نرجع لكم. راني خلطت مليح poulet haché تاعي مع الصوالح اللي درتهم، نخليه على ال côté. دوكا نروحو باش نبداو نديرو la sauce. عندي انا نديرو اليوم المثوم حبيتو احمر، ما حبيتوش يجي ابيض. ندير كمية تاع الزيت كيف كيف طاجين تاع الطين مع فليتان تاع ال service اللي عندي. ندير الكمية اللي قاعدة تاع الثوم مع شوية بصل، شوية بصل ماشي حاجة. هذا ندير غرفة صغيرة تاع طماطم العلب، وحبيبه طوماطيش تاع الحب هكذا رحيتها، وملعقه صغيرة تاع طماطم العلب، ما تكثروش بزاف باش ما يجيكمش حامضه هكذا. نخلي هادو مليح مليح، من بعد نرجع. رجعت لكم البنات بعد ما تقلات الطماطم مليح مع الثوم وهذيك حبيبه، واحد الحبيبة الصغيرة تاع البصل، زدت الحمص باش يتقلى معاه. دوكا ندير الملح كما عودتكم، عينكم ميزانكم في الملح. وندير غرفة صغيرة تاع راس الحانوت هكذا. من بعد دوكا نمرق بالماء سخون، ما تمرقوش بزاف. هكذا يكفي. نخليها غير تبدا تغلي شوية، نرمي les boules تاع ال viande hachée تاعي. راهي تغلي la sauce، ندير les boules هادو يعني على حسب افراد العائلة، واحد ما يكثرش كما تعرفوا في رمضان ما ناكلوش بزاف والماكله تفضل، ثم لازم المراة هي تعرف طياب دارها. طيب يعني حاجة قيس قيس، لي حاجة باينة، اللي تصدق تصدق، واللي تحط فوق الطابله تاعها تحطو. هذه هي، نغلق عليه ونخليه يطيب في غرض، يعني هو ما ياخذش وقت بزاف. بعد ما يتجمر نخليه يتجمر، ندير له رشه من الفوق تاع المعدنوس، وتشوفوا الاطباق تاعي ان شاء الله كلها على طاولة التقديم. يعني رجعت لكم بعد ما وجد الطاجين المثوم تاعنا كما راكم تشوفوا، الله الله خليته يتجمر، ما تشبحته بالمعدنوس من الفوق. الشريبه تاعي ياهي، هذه هي، رافقتها بشلاضه. les manchots للاسف راهم يحمروا، خصهم شوية يخرجوا من الفوق. نتمنى تعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم المثوم والشربه، ونتمنى تجربوه. نقول لكم صحة فطوركم، صحة صيامكم. نتلاقاو ان شاء الله في نحسب نتلاقاو في ايام قادمة ان شاء الله بوصفات اخرى ان شاء الله. هذه هي، نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في والديكم، سلام.